رباب العبد étudiante بكلية آداب بسوسة، تقرا عربية. رباب deuxième année master. deuxième année master. رباب، يعني انت صورت فيديو، الفيديو هذا فيه اللحظات اللي يعني تشديت فيها وتضربت فيها واهانوني فيها وسمعوني الكلام. الفيديو هذا صورته انت يعني نهار 9 ابريل في التحرك الشعبي اللي صار نهار 9 ابريل. انت كنت موجودة في تونس؟ موجودة في تونس. اي، رباب، نحب نسالوك انت علاش هبطت نهار؟ هبطت باش نعبر على الرفض نتاعي للمنع نتاع التظاهر في شارع الحبيب بورقيبة. من حقنا باش نتظاهروا، الشارع هذاك عنده رمزية كبيرة معروف، ماهوش من حقهم باش يقمعوا العباد وباش يتصرفوا معاهم بالطريقة هذيك باش يمنعوا التظاهر، خاصة اللي احنا تقمعنا حتى خارج معناها الحبيب بورقيبة في احياء بعيدة معناها مئات الامتار معناها الشيخ حبيب بورقيبة. مع هذا صار فينا اللي صار وتضربنا احكي لي ودخنا. كيفاش شباب صار الضرب؟ يعني خاطر فما برشا ناس تقول اللي العنف معناها بداوه المتظاهرين، هذاك علاش الحاكم. المتظاهرين كان عندنا but واحدة مش حكاية عنف، حبينا نوصلوا لشارع حبيب بورقيبة باش نعبروا على رفضنا للقانون هذا. الضرب بدا بال lacrymogène على معناها بدون انقطاع على بعض، وين نهربوا نقدموا شوية يضربونا بال lacrymogène، نقدموا شوية يضربونا بال lacrymogène، قعدنا هكاكا. في وقت من الاوقات هجموا مجموعة كبيرة بتاع باجيت وموتوات وتفرقوا المتظاهرين في برشا احياء. اني منهم، كنت منهم. لقيت روحي قريبه برشا من ال BAG، ما نجمتش نجري اكثر من كيكا، دخلت في بلاصة هكا بنيه مازالت قاعدة تبني. فين بالضبط؟ في شارع ما نعرفوش بالضبط، بعيد من الاحياء المؤدية للشارع حبيب بورقيبة. دخلت، قعدوا يلوجوا، apparemment شافوني معناها اللي دخلت غادي، دخلتوا عليا، يعني عرفتهم جاييني. بديت حطيت ال portable معناها في وضعية نتاع تصوير، déjà تشوفوا الفيديو. دخلوا، قال لي باش تعمل؟ قلت له في يدي كاميرا، قلت له قاعدة نصور. مشي سمعني كلام زايد ومشي نادى الزملاء نتاعو، دخلوا لي اربعة من الناس، سمعوني الكلام وبداو يضربوا فيا. بديت نعيط يعني باش نشوفوا الشاهد عليهم العباد كل شيء. زادوا هبلوا هما، زادوا ضربوني، حبوا يفكوا لي portable، حبوا يكسروه، déjà مضروب portable، موجود الشيء هذا في الفيديو. حبوا يعتقلوني، حبيت نقاومت شوية يا اخي وني déjà دخلت ال BAG، ما حبيتش قاومت، ما حبيتش ندخل معاهم ال BAG، حبيت نفلت. كسر الباب تاع ال BAG والبلار على راسي، déjà موجود في الفيديو زاد باش تشوفوه. دخلوني ودخت شوية هيك، حطوني على جنب هكا وخذاو سمعوا فيه في الكلام الزايد وهدوا فيا باش نعملوا لك باش نديروا لك وكذا. خفت اني حبيت نقول حوايج هكا باش تمنعهم معناها باش يعملوا الشيء هذاك. بعد كي وصلنا للبحث الداخلية اني هبطت وقالوا لهم هاو هذه كسرت لنا ال BAG. قلت له مش صحيح، اني ما كسرتش BAG، انت هو اللي كسرت لي على راسي. علاه تقول كيك؟ هو اني قلت له مش صحيح، هو شدوا يضربوا فيه لهم نكذبوا عليك كذا ندري شنو. حبوا يحطوا لي ال menottes في يديا، قلت لهم لا، راني 17 عام، ما بدني ما يطوقش ولا شنو. 17 عام يعني باش تمنع على باش ما يكبسوش عليا معناها في ال menottes، ما نجمش. حطوني في BAG مع جماعة اخرين، نلقى واحد ممثل غادي اسمه وائل، واحد militaire معناها قال لهم راني خدتيني وهما يضربوا فيه. وين يضربوا في ال militaire؟ يضربوا في ال militaire بال carte نتاعو الزرقاء. قال جندي معناها؟ جندي من وحدات الاسناد. شاف. علاش يضربوا فيه؟ ما نعرفش، هما قالوا، هو قال لهم راني خدتيني، راني ما عملت حتى شيء، راني ماشي في طريقي مع اصحابي militaire كيفو. هما اللي هذا يجي ويسمع اللي militaire مشدود يجي وينو ال militaire، يجي خلينا نخلص عليه تراب، يجي خلينا نخلص عليه تراب، متشمتين فيه، ما نعرفش علاش. اني كيكا وخلطت بوليس، قال هذيك اللي ضربتني، هو مجروح بوليس، قال هذيك ضربتني. قعدت باهتة فيه، يعني ايش بيه هذا باش يحكي. بداو يضربوا فيا هو وصحابه شاديني، هو يضرب فيا وانا على خشمي في كل بلاصة بال matraque وبالبونيات. لقيت ما نقول، ما خلانيش حتى باش نقول. بعد ما ضربني قلت له شنو ما. ما لقيتش راجل تبلع عليه، جاي تبلع عليا طفله، معناها ما لقيتش على شكون تشد الحكايه. اني هكاك وبعدوني صحابه، ممكن هكا فهموا لي اني معناها مش ممكن اني نضرب، معناها باش نجرح بوليس. هزوني في بلاصة اخرى اسمها septième، نلقاها معبي على الاخر بالعمل، ما رافعه على العباد اللي موجودين. عباونا في قبل ما عباونا حبوا يفكونا portable واتنا، حبوا يخليهم غادي. انا قلت لهم ما نتحرك من هنا الا ال portable تاعي، حتى حاجتي بالفيديو هذاك اللي فيه. عباونا في زوز باقات، اني ما قالوليش بلاصة غاديك، ركبوني معاهم في واحدة كرهبه اخرى، واحد منا واحد منا. في الثنية تسمع كان كلام زايد، يسبوا في المواطنين على جنب، معناها خاطر باش يتعداو بالفيسع متقلقين هم اللي عباد قدامهم. المواطنين الكل سمعوهم الكلام. وصلنا لغادي، هبطوهم الولاد بالضرب، يعني حطوني على جنب. الولاد مضروبين في بلايص معناها خايبة، حبوا يدخلوا تواليت أو شيء، ما خلاوهمش، حطوهم في تركينة. الناس الكل قضاو الحاجة نتاعهم في بلاصة خامجة برشا. قعدونا نستناو واقفين في الشمس حتى لين تقريبا حكاية ساعتين، حتى لين بداو معناها باش يحققوا معنا. في التحقيق ما حتى كيف يسألك سؤال ما يحبكش تجاوبه معناها اللي في مخك، لا، لازمك تجاوب معناها الإجابة اللي هو حاشو بها. إذا كان ما تجاوبوش على الإجابة اللي حاشو بها معناها تضرب، وكان جاوب أي كلمة أخرى معناها خارج السؤال اللي معناها سألوه لك زاد كيف باش تضرب. ومن بعد ما كتبوا هما اللي حاجتهم به، جي تقرا المحضر ولا الالتزام اللي باش يعطيوك، كيف كيف ما عندكش حق باش تقرا، تتضرب. هكاك مع اهانات وكلام زايد وضرب، وفي الاخر معناها مع 6 تاع العشية تقريبا سيبونا. سيبوك يعني بعد ما صححت؟ سيبوني بعد ما صححت على الالتزام وعلى المحضر اللي كتبوه هما. بعد وني خارجه فما زوز قاعدة يتبعوا فيا، قالوا لي تمشي تاخذ المترو الفلاني. قلت لهم لا، مش باش ناخذ المترو الفلاني. قالوا لي ماك قلت عندي خالتي في تونس تمشي تروح لها. قلت لهم لا، نمشي نروح لخالتي. قالوا لي تاخذ المترو. قلت لهم لا، ما ناخذش المترو، ناخذ تاكسي. في الاخر معناها مشيت حكيت مع مواطن مع جنبي وقلت له راني باش ناخذ تاكسي، معناها قال لي منين ناخذ. خذيت تاكسي على روحي وروحت. رباب، الناس اللي تشدوا معاك، يعني فما ناس ضربوا زاد ضربوا برشا، فما ناس خلوهم قاعدين وسيبوكم كل مع بعض؟ ما نعرفش، اني تسيبت من الاولانيين، خليت ناس ونسمع في وسط شو نسمع ناس تعيط ومعبي ظاهر لحد معبي، واني اللي معايا في وسط الساحة اكثر من 60 واحد، بديت نحسب فوق 60 ومازال فما groupe اخر جايين، والحبس معبي déjà، شوشه معبي هي apparemment. ما نعرفش الثكنه هذيك نتاع شوشه معبي معبي فنرى في اليدين خارجه من الواحد، وفما ناس بلاصة معينة في ناس قاعدة تضرب ونسمع في العياط. قد صح. نصور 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 في الدنيا اللي صاير. لا. نصور. مش صور. نصور فيكم. نعم. نصور في اللي صاير. شنو؟ تليفونك. صحافة اخويا، ما نهبطش تليفوني، من حقي نصور، عندي الحق نصور. شنو؟ علاه نصور؟ ليش هبط؟ علاه ما نصورش؟ تليفونك. علاه ما نصورش؟ اي OK. اقعدي يا زميل، يا زميل، لا لا، هذا صور بيك، هاي يعطيك العافية. طيب ايديك، طيب ايديك، جايب portable نتاعك، هاي شو عليه امرأة، اسجد عليها، صور امرأة، صور. اسجد عليها يا ربي. ليش معي؟ صور صور. ليش معي؟ كيف؟ طيب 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 طيب. مش راجل والله، مش راجل والله، يولي راجل والله، يولي راجل. تابع بالبيت، عبد الله عليكم. طيب ايديك. ايش؟ طيب ايديك. صوروا فيك، صوروا فيك، صوروا فيك، انا مش تقول، مش تقول، عشان مش تقول. طيب ايديك. شو مش عاوز. طيب. يا كويس عليك المواطنين رايح. امك تموت. انا موت انتم عباد. طيب طب يكون كمك انا اخطب بك هذه يكون كمك. زمان تخليش حصورنا المواطنين. انا نقول لك خلي شكون كيفاه. يهنيك امك الكل. والله ما نسمع امك. والله ما تخليش امك. انا نقول لك خلي شكون تعرف كيفاه. والله والله تعرف والله خدمت. انا خالد يخيبني امك. لا لا ما تهبطش هنا، ما تهبطش هنا. هات لا يا ولدي موقوفة.